بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. ولا تكن للخائنين خصيما. ولا تقل للخائنين خصيما. ولا تكن للخائنين خصيما. ولا تقل للخائنين خصيما. واستغفر الله. واستغفر الله. واستغفر الله. إن الله كان غفورا رحيما. واستغفر الله. إن الله كان غفورا رحيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق